السلام عليكم بنات، كديرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحة جيدة يا ربي. البنات، اليوم جيتكم عاوتاني بواحد la vidéo جديد. درت واحد الاكلة يعني اللي كتحير شنو طيب عليها بهاد الاكله. ساهله بطبيعة الحال كانوا كاع المكونات متواجدين في دارك، كتوجد دغيا دغيا. غادي نحتاجو كل من صدر تاع الدجاج والروز الافغاني ولا اي روز عندكم والصوص تاع البيشاميل. بما انني انا كنموت على الصوص تاع البيشاميل، كنعتمد الصراحة بزاف في les sauces اللي كندير مع الاكلة ديالي. المهم ندوزو للطريقة على بركة الله. غادي نحتاجو صدر تاع الدجاج، انايا درت واحد جوج هكايا، جوج صدر هكا يكونوا مزيانين، يهزوا يعني ما صغارين ما moyen. درت احتاجيت واحد البصله كبيرة ودرت واحد جوج فصوص تاع الثومه، وغادي نديرهم في هذا ال hachoir العجيب ديالي وليت كنعتمدها بزاف. déjà راني partagé تها معكم في شي اواني كنت شريتهم في رمضان اللي في هذا رمضان ديال هذا العام عفوا. صافي البنات، غادي نشد هذاك الدجاج، درته في مقلة، درت ليه شوية تاع الزبده، شوية زيت العود وشوية تاع الملح، شوية الابزار وهذاك شوية تاع الازير. وصافي بعد ما تصوطاو في المقله درتهم، حيدتهم وزدت عليهم هذيك البصله والثوم اللي هما شلطتهم رقاق كما شفتوا معايا. صافي، وغادي ندير شوية زيت تاع البلديه، غادي نزيد شوية تاع الابزار وغادي ندير هاد الكوري ضروري البنات. اللي كما تعرفوا راه كيجي مع المذاق تاع الدجاج. وصافي درت هاد، عندي الربيع بحال هكا المجفف، درتو حتى هوايا. صافي، ودرت شوية تاع البزار زدتو. صافي البنات، وغادي نحرك هادشي كامل وغادي نخليهم شوية يتشحروا مع بعضياتهم. كما كتشوفوا معايا راه ما درت زعما كاينه زيت بزاف وداك الشيء، هذيك شوية تاع زيت البلدية كافيه. غادي نخليها شوية تشحر. زدت شوية هذيك تاع ضامات البنه عندي ديال الخضرة انايا درتها. صافي البنات، وغادي ملي غادي طيب، ملي غنخليها كتشحر كما كتشوفوا معايا، غادي نزيد عليها هذاك الشامبينيون اللي حتى هو دوزتو في هذيك ال hachoir ديالنا اللي عندنا. وصافي، وعاود شللت شوية هذيك اللي قطعت بها البصله والثومه وداك ال hachoir، ودرتها تقريبا كاس تاع العنبه ديال الماء زدتها حتى هيايا. صافي، وغادي نغطيهم حتى يتشحروا مزيان. ملي غادي نغطيهم يتشحروا مزيان، ياخذ شي شوية ماشي مزيان كاع، شي 5 دقائق. صافي، وغادي نعري عليهم شويه. صافي، وغادي نشد منين غادي هكا la sauce مزيان غادي تشحر كما شفتوا معايا، هكا جات معلكه وطلقات اللون بعدياتها، والريحه ما نعاودش لكم البنات كطلع زوينة والمذاق. نتمنى تجربوها وراسكم تحكموا على المذاق. زعما كيجي اكثر من رائع، غزاله، يعني كتسخيش تحيدها من فمك. صافي، زدت عليها هاد سميتو ديال هاد الرام، زدتها كاملة عندي هذيك الصغيرة. القرعة ديال الكوري وريت لكم البنات ما بقاش فيها، باقي فيها شوية لتحت. شنو درت؟ زدت عليها شوية تاع الماء دافي، خلطته هانتوما كيما شفتوا وريتكم. زدت هكا واحد شوية تاع الماء دافي، وغادي نزيدو على هذيك الرام اللي درت او القشده طريه. صافي البنات، وغادي نخلطها هكايا مزيان مزيان. صافي حتى هي، وغادي نسد عليها شي شوية بما طلقات مزيان. صافي، وغادي نزيد هذاك الصدر تاع الدجاج، هذوك الصدورات تاع الدجاج ديالنا غادي نزيدهم في هذيك la sauce بعد ما توجدات، باش هكا حتى داك الدجاج يشرب ديك المريقه ديال sauce ال béchamel، كيجي بنينه. صافي البنات، وغادي نخليها على واحد ال côté، وغادي ندوز نشوف نوجدوا معنا هذا الارز اللي قلت لكم الافغاني. انا كنديرو كيعجبني، كيطيب دغيا البنات وكيجي واحد المذاق فيه بنين سبحان الله العظيم. انا كنسمو على طريقتي، كنلوح فيه واحد شوية تاع الهيل، كنلوح فيه هذاك القرنفل اللي عندك. دابا هنايا درت غير شوية تاع الزعتر وشوية تاع هذاك سميتو هذا الزعفران، عفوا مشات لي سميتو، زعفران حتى هو كيطلق هذاك المذاق ديالو زوين البنات. انا كليت عند واحد الصديقة ديالي افغانيه، صافي من تما كاين وليت كنعتمدو. صراحة كيعجبني، كيجيني مذاق كيطيب خلاص، كيجي مذاق زعما غزاله البنات. نتمنى تجربوه، ما كيحتاج والو. بعد ما سلقتو انا غير شوية تاع الماء وشوية تاع الزيت كما كنديرو عادي ومليحه، ودرت شوية البزار، كتصفيه. صافي كتصفي، كندير هاد الطريقه، كندير ناخذ نفس البرمة ولا شنو الكميله ولا شنو درت سلقتيه فيها، كديري فيها شوية زيت البلدية وهذا الشيء اللي قلت لكم. صافي، كنغطيه بهذه الطريقة البنات. صافي، وغادي ندوزو ندير معكم واحد العصير. كنديرو انا هذا ديال هاد العصير كيعجبني، كنديرو انا كنديرو تقريبا نهار نهار لا. المهم درت فيه خيزو كما شفتوا معايا، انايا ما نجرتوش، غير غسلته خليته بالقشر ديالو. عندي ليمونه هي اللي كانت بقات عندي ودرت معاها تفاحة. بعض المرات كندير حتى الا كانت عندي شي شهديه ولا كان عندي شي بنانه ولا شنو. وصافي. وكندير الماء، كندير جوج كيسان تاع الماء، جوج كيسان عنبة كبار ديال الماء، وغادي ندير واحد جوج معالق حتى 3 المعالق ديال السكر، كتبقى على حسب كل واحد وكيفاش كيبغي الحلاوة. صافي البنات، كما غادي تشوفوا معايا ها نتوما كنوريكم. خديت 3 تاع، انا درت 3 المعالقات كبارين ديال السكر. وصراحة انا كتعجبني الحلاوة في هذا العصير، كندير انا حتى كثر، ولكن هاد المرة حيت الليمون حلو درت غير 3 اكتفيت بهم. صافي غادي درت هذا الكاس الاول تاع الماء، وغادي نزيد نعمر واحد اخر وغادي نزيدو عليه حتى هوايا. صافي البنات، وغادي ندير شي شوية تاع الفواكه جافة اللي عنده على قدر المستطاع، الا ما كاينش مشكل. هذيك كما قلت لكم كنعتمدها انا، كنديرها كنحس بها سبحان الله العظيم ملي كنشربو، فهمتي كيعطيني واحد l'énergie جديدة وهاك. المهم قلت نشاركو معكم مع هاد الاكلة اللي درت. والله العظيم البنات هذه كاملة هادشي اللي وريتكم في الفيديو غتبان لكم طويلة، راه ما خداتش من عندي حتى même pas 8 دقائق هكا 10 دقائق وجدات هاد الاكلة درتها في الغدا. صافي عند خديت هاد جوج تميرات، درت معاهم شوية تاع الزبيب، خديت تاع شوية تاع اللوز تا هو درتو، ودرت تاع شوية تاع الكركاع كما قلت لكم على حسب كل واحد والمستطاع ديالو، كله خيرو في دارو كما كنقولوا. غير انا قلت نشاركت معاكم ورافقت معكم غديوه ديالي اللي درت السريعة الخفيفة وراه متكاملة، راه فيها الدجاج، فيها العصير، فيها الخيزو، فيها الروز، يعني راه زوينة وصحية vraiment، يعني كتحسي براسك كليتي شي حاجة تقوتي وكتشبع البنات. صافي البنات درتها هكايا كطحنتها شوية، كتطحنيت مزيان، كتخيزو ما كتطحنيت مزيان. صافي وغادي ندوز لكم نقدموا لكم بهذه الطريقة، كل واحد وكيقدم على الطريقة ديالو كما كنقول لكم في اي فيديو تنحطو لكم. نتمنى البنات يعني ما تنساونيش من les likes وال partage ديال الفيديو بطبيعة الحال الى عجبكم. وكما كنقول في اي فيديو مرحبا بالناس اللي déjà مابونين عندي، ومرحبا باي واحد زاد جديد، مرحبا والف مرحبا. نتمنى البنات ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم كما قلت لكم بال partage، vraiment يعني ما كرهتش زعما كان تزيدوا تدعموا هذه القناة اكثر وتوصل، علاش لا نفوتوا هاد 10,000 abonnés. وزعما كنحاول كندير اللي في جهدي زعما كاين باش كنحط شي حاجة في المتناول. وعلاش لا ما تخليوش ليا الاراء ديالكم، اشنو بغيتو نبقى نبارطاجي معكم، واش les vlogs ولا هكا المطبخ.